السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا خاوتي أنا نسيت ندير باش نعاود نفهم الناس بالك باش يعرفوا واش هي المشكل اللي كاين ما بين سوناطراك والتلهاوي والصرا كاع المشاكل هذوما. أنا راح نفهم مليح باش نديش هضرت سمعت استحضرت الناس سمعت ما سمعتش استحضرت اليوم راح نفهم بيا. الناس تهضر بزاف سوناطراك يهضروا من التلهاوي ولا علاش ما داروش كدايا وكذا. أنا فهمتكم معلم قلتلكم السياسة مو التلهاوي راهو لي كولور ولا نسولو اخر ولا لي كولور راهم هادوك خلاوهم الشهداء والمجاهدين. منجموش حنا نديرلكم حاجة نبطلوها. حنايا مديناها لكم في 77 مدينا لكم هاي الورقة هاي المدة الشعبية الجزائرية هاي شوفوا هاي راك تشوفوا مليح الورقة هذه قبل 77. حنا مولودية كانت عندنا قبل 77 كان عندنا الفوتبال الباسكت الاتليتيزم الهوندبال البوكس الجيدو كولتورال فيزيك الناطاسيون واتر بولو والبوليس هاي ولا لي غلط هاي هاوليك هاو اللوغو هذا تاع مولودية اللي كانوا باش يديروا بيه البراوات ويبعثوا به عطيناها لكم شامبيون دافريك الباسكت والهوندبال قلنا لكم كلش كونت. ما تنسوش بلي الباسكت كان فيها أصيلة حسين الله يرحمه. كانت الباسكت كرون كلوب في وقت فرنسا كان حاكم أصيلة حسين حاكم التميم هاوليك كادر الشهداء ويهضروا والكتاب تاع أصيلة حسين يتكلم عن الباسكت. الحمد ربي راكم فيه كلوب تاع الشهداء الناس ضحات عليه. اليوم باش تجي تحكيو وتقولوا بلي وليد الهاوي ما حبوش ولا وليد الهاوي نحوسوا على المئوية على الدراهم. حنا ما نسحقوش. حنا كون جينا نحوسوا على الدراهم اسمعوا يا شعب نجي نقول لكم حاجه ما عندكمش بها. على بالكم بلي كل عام مولودية كي تروح تلعب بها الشامبيونا لازم السياسه هي تسينيها لونغاسيون. لازم نسينيو لونغاسيون باش نطلعوا لا فيديراسيون ودوروا ما طاوهمنا. ملي راحوا دوروا ما دينا كون حبينا على الدراهم كل عام تجونا نقول لكم ما نسينيولكمش حتى تحطوا الدراهم سيروا الفريق ما يلعبش. وحنا لي سيبورتور باش ما يقولوش موت الهاوي ما يخلقوا حنا نسجلوا. العام اللي فات جاني عيسى المهدي او مازالوا في الحياه جاب لي لونغاجمون هنايا جا البريزيدون سينياو لهم وجاو الاعضاء سينياو وبدا وراحوا لعبوا شامبيونا باطل. ما قلنا لهم شاطين على الدراهم واليوم حبيتوا تدوروا علينا سوناطراك دراهم المئويه ودخلوا لنا هذه في هذه ولاسومبلي و50 في 50 ويزيدوا 5. يا خو ما نديروا 50 ما نديروا 5. كاين لاسومبلي جينيرال هذه سوبرا كاين اعضاء ملك الجزائر هما اللي رايحين يفوتيو كل حاجه تجوز عندنا لاسومبلي جينيرال كل حاجه صغيره ولا كبيره. اي انسان يحب يدير حاجه كاين لاسومبلي جينيرال هي اللي تحكم فيها ولاد المولوديه. هذه لاسومبلي جينيرال هاولي اللي راكم تقولوا فيها بلي كاين ناس من سوناطراك يقولوا بلي حنا قدام على هذول الاعضاء اللي راهم في المولوديه. راك غلطين راهي فيها الخرا اللي فيهم لهنايا عندهم سيبو كان يلعب في المولوديه في وقت فرنسا. الخرا اللي خلينا عنده بابا ولا عنده خالو ولا عنده جدو ولا عنده مراه. هاد الاعضاء كومبلي ما شكيتش بلي تحبوا المولوديه كيما يحبوهم. هاد الاعضاء كاع كومبلي راهم هنايا ما شكيتش. جو بونس با بلي تحبوا المولوديه كيما يحبوها. حنايا نقول لكم حبيتوا تلعبوا بلي كولور حبيتوا تلعبوا واحد ما قال لكم لا شكون صافي بليزير زين نعاودها لكم. تروحوا مولوديه فرنسا ولا الانجليز ولا تروحوا السعوديه ولا بليك الكولور تاع المولوديه ولا من بصح باش تجيبوا لنا 50 ولا تدخلوهم وتدوا لنا اللوغو وتدوا لنا لي كولور من بعد باي باي مولوديه من بعد سامين جميله كرامي من بعد يولي السفينه ويمسخنا انا ما نقبلهاش. نعطيكم بلي حاجه بلي على بالكم بلي راكم تقولوا حنا ما خدمناش وكنخليو لكم الفروع تروحوا. حنا الفروع هاو جيدو كنتو تقولوا للدي تي اس كي يطيح معاكم جي اس بي كي تلعبوا هاوليك جيدو هاوليك الدبلوم تاع هاد العام هاي 2019 هاوليك لي ديبلوم تاع لي ميلين دينا لي ديبلوم ولي ميطاي هاوليك ومازال عندنا لعبنا وكاليفي الشامبيونا هذا جيدو. لا لوت كيف كاليفي درنا لا لوت كيف درنا لعب. الفوتبال عندنا لي U19 الفوتبال عندنا لي U19 وعندنا لي U17 وعندنا لي U15 ولي 13 الحمد لله درنا وعندنا كاين لاعبين من بعد تشوفوا. بصح باش اليوم تجوا تقولوا لنا بلي حنا ما نجموش اكو غلطين. انا نعطيكم الدليل الشعب انا نتكلم مع الشعب نعطيكم الدليل بلي اكو غلطين. شوفوا انتم حكمتوا مولوديه من 77 حتى ل 2000
شوفوا واش ديتو كوب برمي نوفمبر 77 حتى ل 2000 ديتو كوب برمي نوفمبر. هاي شوفوها، شفتوها؟ شوفوا هاي. وخلي تاع 83 كوب الجيري ما كاشا تما داو اصحاب 76 لا بليبار كاع لي جوار بلجيك ودينا محيو الزنيات بالدنيا كاع كانت. فهمتوا؟ ديتو برمي كوب برمي نوفمبر كوب الجيري دو 83 وديتو شامبيون 99. هذا واش كاين؟ هذا في شحال؟ احسبوا من 77 حتى ل 2000 راهي شحال 40 سنه ولا مانيش عارف شحال. جو اليوم تقعدوا بينا تقولوا لنا باللي مولدان. شوفوا نوريكم حنا حكمنا 2001 2002 وطلعت حكمونا هذوما اللي راكم تقولوا ما يحبوش المولود هذوما كاع فيهم كاع اللي كانوا كاع تقولوا ما يحبوش المولود. شوفوا واش دينا حنا تبعني نوريكم. دينا كاس الجزائر هاوليك والكاس الثاني 2007 2006 ودينا لا سوبر كوب ودينا دوزيام سيكلو ما باش راهي عندنا ما حبوش يعطونا الدواء مره. وعندنا لي كوب لاجيري تاع الاشبال وهذه كاس ممتاز شوفوه مليح. وهذو كاع تاع هذه شامبيون دالجيري وهذو كاع لي شامبيون ولي كوب دالجيري تاع لي جون تاع لي جينيور تاع لا بريبار كاع سينيور. وزينا هامليك شوفوهم كاع. وزينا هذه غير في 4 سنين برك. ودينا 2011 2012 قبل ما تجوا نتوما 2013 اللي كوب راهم عند ماش عارف خلاهم وقع عمر غير في عند سوناطراك. نوري لكم حاجه ثانيه باش تعرفوا حنا كي كنا خرج احسن جمهور في الجزائر. هذا هو تاع احسن جمهور. شوفوا هاي لك مدتها البيتور والاخر احسن جمهور. فهمتوا باش تعرفوا يا سوناطراك بلي حنا نخدموا ما نتقاعدوش. وكي جينا دوك 4 سنين دوك كي ولات السياسه راه صبر وعينها زرقاء وليتو كاع تجوا حبيتو تدوا كلش. ودو ريحوا في بلاصتكم يا مرضيكم ريحوا. انا نهضر معكم واني ما نمثل روحي على كل حال نمثل السياسه باسكو راني ممبر تاع لاسومبلي جينيرال. انا نقول لكم باللي يرحم والديكم حبيتوا ديروا لي كولور وبدات تلعبوا بهم ولا تفهموا لا بصح باش تدخلوا معنا في لاسومبلي 50 50 و55 هذه غير رجعوها لجدركم. انا نقول لكم وانا بلي الانصار ماهمش قابلينها اي انسان ما يقبلها سواء النظام الفوق ولا لتحت ولا ما يقبلهاش. كيفاش شي يجي داري تدي لي داري تجي تقول لي فيزيون ماشي فيزيون. هذه ماهيش فيزيون فهمت. هذه فيزيون حنا نجيبوا لي سيكسيون يدخلوا في السياسه سيروا نتوما انتو دراهم نتوما حنا خاطينا وخاطيكم. حنا كون حبينا على الدراهم انا نسالوكم دراهم. حنا راكم ديروا لونغاجمون باطل تروحوا تلعبوا شامبيونا ويستيني لكم السياسه باطل ما نحوسوش على الدراهم. اليوم حبيتوا ترجعونا حنا ما نسواوش وحنا والله راكم غالطين. وهو الحق بان قلت دير في برمي فيديو قلت لكم بلي ها الحق بان ودوك راكم تحوسوا. يا ودي روحوا ديروا بريباراسيون ديجا جيدو ما بريباريناش فوتبال ما بريباريناش لا لوت ما بريباريناش لايكيدو كلش ما بريبارينا حابسين. معنا غير حنا عندنا 8 سيكسيون شحال حنا ثاني عندنا حنا البالونه فيها واحد 400 انسان جيدو راه واحد 500 انسان وعندنا كلش لي ليست. حنا ثاني عندنا الفورو عندنا كلش. الحق وقت وين جيدو ديتياس يحكي لي يقول لي كي يروحوا بارتيسيبي كي يتلاقاو بينا نقول لهم لا نقول لهم مولودة يقول لهم لا هذه مولودة تاع باب الواد حرام عليكم مولودة تاع الجزائر كاع هذه مولودة تاع كاع الجيري. اتقوا الله في انفسكم اتقوا الله خافوا ربي. حبيتوا تلعبوا بلي كولور الناس هكا مسكلفين تاع الاعضاء تاع النادي الهوي مسكلفين تفهموا مع بلي كولور بدا بصح باش تدوه تجيبوا لنا لي صار لاسومبلي جينيرال تجيبوا لنا. انا من اول الناس راني ضد 100% والسلام عليكم.